فيم مقرونة كيف ما هكا، ما نحكي لكمش فيها البرد هذايا من البنة والمطعم اللي فيها. اليوم خذيت باش نعمل معكم مقرونة جارية كيف ما هكا. عسلامة ومرحبا بكم في قناتي المطبخ التونسي بإيطاليا، la cucina tunisina in Italia. خذيت كيف ما هكا شوية بصلة، شوية سفناريا وكلافس، قليتهم شوية في الزيت، زدتهم شوية الخضرة كيف ما هكا، حمص وفول وسفناريا، زدت قليتهم شوية زاد هما في الزيت قبل ما نحط الطماطم، ومن بعديك زدتهم شوية طماطم. انا عندي ديما نطيب بالطماطم fresca، انتم طيبوا بالطماطم اللي تحبوا عليها. قليتها كيف ما هكا بالباهي بالباهي في الطماطم. خذيت الفحات متاعي، زدت عليها شوية فحات كيف ما هكا، كركم وتابل وكرويه وملح، فلفل اكحل وفلفل زينة. زدت خلطته على الخلطة متاعي الكليكه، خلطتهم بالباهي بالباهي كيما تشوفوني هكا بالضبط. لين بعد ما تقلوا شوية زدت صبيت لهم شوية ماء سخون، مرقتهم بشوية ماء سخون وخليتهم هكايا يطيبوا. زدتهم حكاية يترمى هكاكا كما هكا، وخليتهم يطيبوا على نار متوسطه لين طاب الفول وطاب الحمص وطاب كل شيء. زدتهم شوية جلبانه وشوية بطاطا في المرقه متاعي، خليتهم طابوا حكاية ربيع ساعة هكاكا، ومن بعديك في المرقه كيف ما هكا. ومن بعد ما طاب كل شيء خذيت شوية المقرونه. انا كنتش نعمل محمصه، ومن بعد بدلت راي عملت مقرونة، خاطر عملتها الجمعة اللي فاتت المحمصه. رميت شوية مقرونة وكيف ما هكا خليتها 10 دقائق المقرونة تطيب، المذية جويدة تبقى 10 دقائق. وهني هكا حضرت المقرونة متاعي، ما نحكي لكمش على الريحة وعلى البنة، ما نحكي لكمش. انا بنتي ما كانتش تاكل جاري ولا تاكل المقرونة جارية، المحمصة جارية بالخضرة كيف ما هكا، راهي بنة بنة عالمية. جربوها كيف ما انا بالضبط كيف ما هكا، وتشوفوا ولادكم باش يولوا ياكلوها ويحبوها. جربوها ورحمولي على والدي.